عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بومكنا، قناة الشفافية والوضوح وقناة متميزة في مدينة مكناس بالنسبة للعقار المتاح للبيع في جميع أحيائه. اليوم مشاهدينا الكرام بغيتكم تتبعوا معايا، حيت هذا العرض هذا غادي نعرفكم على كما تشوفوا في الصورة شقق وكذلك منزل كومبلي بالنسبه للناس اللي باغيين يشريو منزل كومبلي او بالنسبه للناس اللي باغيين يشريو شقق في هذا المنزل الجميل اللي فيه جوج واجهات. والامام ديالو كما تشوفوا مشاهدينا الكرام، الامام ديالو كاين واحد الجريده ممكن يستغلها الانسان. اذا بقاو معايا في هذا الفيديو باش نشرح لكم الشقق اللي متوفره، يعني السفليه بالكراج او بلا كراج، وكذلك الشقه الاولى والشقه الثانيه اللي فيهم جوج واجهات. مساحه الارض 100 متر، المساحه اللي تعطى لنا بالنسبه الشقه الاولى تتولي زايده تقريبا، تتولي فيها شي 120 المساحه الاجماليه. وكذلك السفليه اللي غادي تشوفوا معايا بالتيتر ديالو، والكراج بالتيتر ديالو، البروميير بالتيتر ديالها، وكذلك الدوزيام بالتيتر ديالها، ملكيه مشتركه بالنسبه للدروج وكذلك السطح. وبالنسبه للناس اللي بغاوها كومبلي غادي نشرح لكم الثمن، وغادي تشوفوا في صاله ولا فينيسيون ممكن الانسان يقتني هذا المنزل كومبلي اللي تتواجد في حي انسي 3. اذا كما تشوفوا لافونتاج الاول الشقه او الفرصده ممتازه جماليه، كذلك فيها الكراج اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام كراج بيرسونيل وبالتيتر ديالو بوحدو، وكذلك عندك هذه الجريده هذه اللي قدام هذا المنزل الجميل. اذا على بركه الله ندخلوا نشوفوا اول في الصاله هو الريد سوشيال اللي فيه جوج واجهات. غادي تشوفوا معايا كذلك الفصاله ديالو والثمن ديالو مشاهدينا الكرام، وما تنساوش انكم تدعمونا باللايكات لي زابوني باش يوصلكم العقار الجديد في مدينه مكناس. اذا لونطري كما تشوفوا مشاهدينا الكرام هي هذه لونطري. اذا عندنا في هذه لونطري ثلاثه ديال الشقق، الشقه الاولى في السفلي، الشقه الثانيه بروميير ايطاج، والشقه الثالثه عفوا في الدوزيام ايطاج. اذا ملي تندخلوا مشاهدينا الكرام تندخلوا في واحد الكولوار لا فينيسيون ممتازه، تلقاو لونطري ديال الباب بالليتر عو بيبان ما شاء الله تبارك الله ممتازه مشاهدينا الكرام. وكما تشاهدوا مشاهدينا الكرام دائما تبقى في واحد لا فينيسيون ممتازه. وكذلك غادي تشوفوا معايا القبص والصباغه بلاتينيا، وكذلك الفصاله الممتازه في هذه السفليه هذه اللي بالثمن 35 مليون وقابل للنقاش. ثمن جد مغري وثمن جد مناسب مشاهدينا الكرام. وبالنسبه للثمن ديال الكومبلي بقاو معنا باش نشرح لكم تفاصيل ديال هذا المنزل هذا، باش نعطيكم الثمن والموقع وكذلك المساحه. بالنسبه للسفليه مشاهدينا الكرام، السفليه الثمن ديالها 35 مليون قابل للنقاش، تتوفر على مطبخ بالام دي اف بلاكارات ما شاء الله داك الشيء غزال على حقه وطريقه كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام. وكذلك تتوفر لنا على صالون المعزول بجوج شراجم، مساحه كبيره تبارك الله، جوج واجهات. تنهضروا على سفليه جوج واجهات والثمن جد مناسب. وكذلك عندنا غرفه اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام، غرفه بالبابي بان ومساحه كبيره وفيها بلاكار مشاهدينا الكرام كوليس. وكذلك عندنا جليش كله باركي بالنسبه للغرف. اذا مشاهدينا الكرام الا هضرنا على سفليه رخيصه تنهضروا على سفليه عقار رخيص ثمن جد مناسب، وكذلك تنهضروا على موقع جد ممتاز، وكذلك تنهضروا على الفصاله وكذلك لا فينيسيون. اذا الا لاحظتوا معايا مشاهدينا الكرام السفليه اللي بغاها بوحدها 35 مليون مشاهدينا الكرام، المساحه ديالها تقريبا شي 75 متر، وتيبقى لنا الكراج فيه 15 متر، كذلك التيتر ديالو بوحدو. ربما الانسان اللي بغى ياخذ التيتر ديال الكراج زائد التيتر ديال السفلي ممكن، حيت مازال الدار خاويه، مازال حتى شي حاجه ما تباعت، مازال متاح الكومبلي، مازال متاح الشقق واللي جا الاول تبارك الله. اذا كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام هنايا عندنا هذه الوسعه هذه، وكذلك عندنا هنايا دوش طواليت، وعندنا فاسك كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام مبلي. وكذلك عندنا غرفه ثانيه هنايا مشاهدينا الكرام بالنسبه لهذه السفليه هذه. اذا لاحظتوا مشاهدينا الكرام هنا الحمام بواحد الجوده عاليه كما تشوفوا، الجفله كذلك بواحد الجوده عاليه. وعندنا هنايا دوش حمام ديال هذه السفليه هذه مشاهدينا. اذا تنبقاو دائما في واحد لاكاليتي زوينه بالنسبه للخشب، بالنسبه لاكاليتي ديال هاد لا فينيسيون اللي بطبيعه الحال حتى حنايا حتى الانتباه ديالنا لا بالنسبه للمنزل ولا بالنسبه لجوج واجهات ولا بالنسبه للموقع. وكذلك غادي تشوفوا معايا الطابق الاول. بالنسبه لهاد السفليه مشاهدينا الكرام نذكركم انها تتمتاز بمساحه 75 متر، الثمن كما قلت لكم 35 مليون. بالنسبه للكراج بوحدو راه تيتباع، وكذلك السفليه بوحدها تتباع.
اذا ربما الانسان ياخذ السفليه بوحدها ويخلي الكراج، وربما الانسان ياخذ السفليه والكراج. شحال من واحد يقول لي شحال ثمن الكراج؟ الكراج مشاهدينا الكرام 15 مليون. الكراج التيتر ديالو مساحه 15 متر، 15 مليون مشاهدينا الكرام. اذا على بركه الله هنايا غادي نطلعوا باش نشوفوا الشقه الاولى اللي مماثله للشقه الثانيه، نفس لا فينيسيون نفس الصاله. اذا فقط غادي نعتمدوا باش نوريكم شقه وحده مشاهدينا الكرام، وهي هذه اللي كاينه في الطابق الاول. اذا هنا مشاهدينا الكرام عندنا بلاكار اللي في لونطري بهذا الباسكي هذا ممتاز مشاهدينا الكرام كما تلاحظوا. كذلك عندنا واحد الرونق جميل جدا في هذا القبص هذا اللي غادي تشاهدوه معايا مشاهدينا الكرام، بهذا الليد، بهذا الديكور، بهذا الفصاله، ما شاء الله شقه غزاله دايزها الكلام في هذا المنزل الرائع مشاهدينا الكرام. اذا هنايا مشاهدينا الكرام كما تشوفوا واحد الباسك في لونطري، البيبان كلهم ليتر بواحد النوعيه ممتازه مشاهدينا الكرام. هنا عندنا واحد السيجور بابي با، كذلك عندنا هنايا صالون قبالته، وعندنا كذلك كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام بلافون بالليد، وكذلك زويقات زويونين زائد هذا الطابلو هذا ديال التلفازه. اذا مشاهدينا الكرام دائما تلقاو واحد لا فينيسيون ممتازه لهاد الشقق هادو اللي تتواجدوا في هذا المنزل هذا اخ بلس 2. نذكركم المساحه ديال هاد الشقق 100 متر، مساحه اللي كاينه اجماليه 120 متر، حيث شوكه وتنخرجوا واحد متر 20 من هاد الجهه ومتر 20 من هاد الجهه، ضربها في 10 تتولي 120 متر زائد 100 متر. اذا هذا الشيء شحال من واحد ما تعرفوش، تنزيدوا نذكروه وتنزيدوا نبينوه للناس. كذلك هنايا عندنا طواليط ودوش كما تشوفوا ما شاء الله بواحد لا فينيسيون ممتازه، بواحد لا كاليتي كذلك ممتازه. وتيبقى لنا هنايا كذلك مشاهدينا الكرام واحد الفاسك زائد واحد الطواليط هنايا مشاهدينا الكرام، الطواليط اللي بلديه. اذا مشاهدينا الكرام غادي نشوفوا دابا حاليا المطبخ اللي غادي تشوفوا معايا بواحد الحله جديده بواحد لا فينيسيون ممتازه كما تشاهدوا. ما شاء الله داك الشيء غزال على حقه وطريقه بالنسبه للمطابخ اللي كاينين في هذا المنزل هذا. ودائما كما قلت لكم هذا المنزل هذا قبلت واحد الجريده ممتازه اللي تيتباعوا شقق كما ذكرت الثمن ديالهم. وكذلك هذه الشقه اللي بغاها ربما البيع ديالها 57 مليون قابل للنقاش، الثمن ديالها 57 مليون قابل للنقاش، تتوفر على 3 الغرف، صالون سيجور، وكذلك توفر لنا على مطبخ بون ايكيبي. وغادي تشوفوا معايا الغرف. بالنسبه للغرفه الاولى هي هذه، الشريجمات كلهم متاحين في الزنقه مشاهدينا الكرام حيت عندنا جوج واجهات. بالنسبه للغرفه الثانيه هي هذه مشاهدينا الكرام، والغرف كلهم مشاهدينا الكرام الاطلاله ديالهم على برا. والغرفه اللي تبارك الله بيت النعاس كما تنقولوا حنايا هي هذه، فيه جوج واجهات بالبلاكارات كما تشوفوا مشاهدينا الكرام بواحد الزواقه جميله جدا. اذا نذكركم مشاهدينا الكرام ان هذا المنزل هذا اخ بلس 2 اللي بمساحه 100 متر في الارض، مساحه الشقق الفوق 120 مساحه اجماليه. بالنسبه للسفلي والكراج كما شفتوا معايا في الفيديو بدايه الفيديو ان الثمن ديال الكراج بوحده 15 مليون، ثمن السفليه مشاهدينا الكرام 35 مليون، والثمن الشقق بالنسبه للبروميان ولا الدوزيام 57 56. اذا ربما الانسان يبغيها كومبلي 160 مليون قابل للنقاش. بالنسبه للناس اللي بغات منزل كومبلي 160 مليون قابل للنقاش. وبعض المعلومات اكثر اتصلوا بنا، الرقم الظاهر على الشاشه باش نعطيكم معلومات اكثر على هذا العقار وفين جا، واللي بغى يشوفوا مرحبا به. حنا في راه الاشاره ديال الجميع مشاهدينا الكرام، وتبارك الله عليكم وفرجه ممتعه، ونتلاقاو في فيديو جديد على قناتكم عقارات بومكنا.